Les amis، كي لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. ورجعت لكم بالجديد عاوتاني. اليوم جولة في محل مكياج، جميع مستحضرات التجميل. راكم عارفين داكشي ديال البنات اللي كتحماقوا عليه. خليكم معايا ما تمشيو فين. وهنايا البنات جيت ن partager معكم العشق ديالنا حنا البنات، المكياج والمستحضرات ديال التجميل. شكون هي البنت اللي ما كيعجبهاش هادشي؟ وعارفه راسي غبرت عليكم بزاف، يعني ما بقيتش حطيت لكم les vidéos. يعني دابا هذه اول مرة يعني نتعطل فيها بزاف. دابا تقريبا اكثر من شي شهر ما بقيت حطيت لكم حتى شي حاجة. راكم عارفين مع الوقت كتكون، راكم عارفين كيكون الوقت عامر وكيكون بنادم كيمرض في هاد الاجواء. هاد الجو هذا شوية يعني مرون هاد العام. ف بغيت هاد الايام انني نبقى ن poster لكم اكثر. ما عليكم غير تشجعوني بالتفاعل، ب les likes، ب les commentaires، باش هكا انكم تشجعوني نبقى ن poster لكم اكثر واكثر. وهنايا البنات كن partager معكم الجديد، راكم عارفين ما يعني كنجيب لكم دائما الهميزات وداكشي ديال ال top. هاد المحل البنات هو محل ديال المكياج، les accessoires، داكشي ديال الشعر، داكشي ديال المحجبات، يعني فيه بزاف ديال الحوايج اللي هما متنوعين. انا غادي نخلي لكم الانستغرام ديال السيد، تواصلوا معاه اللي عجبتها شي حاجة، اللي بغات ت commander شي حاجة، اللي بغات شي حاجة تجيبها لي، اللي بغات يعني تعرف البلاصة فين راه تواصل معاه. يعني دائما كنلقى المشكل انه بزاف كيقولوا لي في les commentaires ما كتقوليش لينا البلاصة، ما كتقوليش لينا العنوان. البنات حتى الدراري، في الحقيقة حتى الدراري، شي دراري كيسولوني تيقولوا لي فين راه. انا ضروري غنحط لكم يا اما الانستغرام ديال السيد يا اما النمرة ديالو، سواء هنا في la vidéo ولا حتى في la barre d'infos اللي هو صندوق الوصف. يعني عليكم غير انكم تكملوا la vidéo، في شي لقطة راه كيكون فيها العنوان ولا الانستغرام ديال السيد اللي غادي تواصلوا معاه. فانا غادي نخلي لكم الانستغرام ديالو، راه actif، سولوه في اي حاجة بغيتو تعرفوا الثمن ديالها، شي حاجة بغيتو ت commander وما عندوش، واخا هو راه عنده كلشي. دابا كتشوفوا معايا البنات les bains douche، les crèmes، les soins، صبيغ ديال الشعر، اي حاجة البنات. وتا الدراري عندهم شي حوايج حتى همايا، يعني جل ديال الشعر، دوك المكان ديال الحلاقة، البارفانات ديالهم، الزيوت، يعني حتى هما عندهم شي حوايج اكيد. فهنايا البنات غادي تلقاو بزاف ديال الحوايج اللي نتوما كتحماقوا عليهم وكتقلبوا عليهم، فغتلقاوهم هنايا في هذا المحل. راه هو كبير كبير بزاف، يعني ما كيتحدش فيه شلا ما يتشاف. كتدخلي كتحيري، كيبان لك هنا وهنا وهنا وكلشي عاجبك وكلشي خاصك. فهنا كتلقاو هاد الكريمات المرطبين هادو، les démêlants ديال الشعر، les shampoings، هادشي كامل البنات. هانتوما هنا راه كيبان لكم داكشي ديال الدراري وديال البنات، راه كاينين هكا وهكا، وبطبيعة الحال يعني الثمن اللي هو مناسب والثمن ديال على قد الجيب، كل واحد بطبيعة الحال كيمشي على قد جيبو. فانتم ثاني الفوق كتلقاو جميع الانواع ديال الصبايغ اللي هما معروفين في السوق، هما حتى هما متوفرين. كاينين هاد les bains douche الكبار حتى هما، هادو كيكونوا الريحة ديالهم زوين، déjà partagé تهم معكم، كيكونوا فنين. وهنا خلاص غادي تلقاو لي البنات هادو ديال la cire بالانواع ديالهم البنات، زوينين. انا déjà عندي هادي حتى هي فنين صراحة. لا بغيتو نمشي ندير لكم فيديو عليها نقول لكم الراي ديالي وكيفاش كتستعملوا داكشي، خليوه لي في les commentaires ونديرها لكم. هانتوما الدراري كما كتشوفوا، هانتوما حتى نتوما عندكم هادو ديال الحلقة ديالكم، راهم ما ناسيكمش نتوما الدراري. وخلاص حمقوني صراحة هاد les packs هادو، كيجيو جاهزين فنين، كيجي فيهم سبراي ديال الجسم مع داك الكريم المرطب ديالو، ولا بغيتي تعطيه هكا cadeau، كيجيو صراحة زوينين. وكاين هادو حتى هما ال rangement ديال المكياج فنين صراحة، كيجيو انيقين في البيت، يعني كاينين شي حويجات صراحة فنين. وخلاص اللي بغى يعطي الكادوات راه داكشي على الجهد. وهنا عاوتاني كاينين هادو ديال الشعر، لاستيكات، القريرصات، الفلايل، داكشي اللي تبغيه ليك انت وتبغيه لوليداتك البنيتات، كتبغي تسوقي لهم هكا، راكم عارفين البنات الصغار كيحماقوا على هادشي موجود. كاينين هادوك الخويتمات حتى هما، انا زوميت لكم عليهم، راكم عارفينهم، كيجيو هكا يعني pack يكون فيها بزاف يعني في نفس ال style. كاينين هكا لاستيكات، داكشي ديال الضفيرات، كاينين داكشي صراحة متنوع، فلايل ديال الباتشا، القرارص، هادوك الفلايل ديال الفنيتات ديال الدرة حتى هما، كلشي متوفر البنات. حتى اختي لما بغيتيش تشري غير اجي وشوفي تمنظري ليا، واللي ما شريت نزه، غير انا كيجي هكا وتشوفي وتضربي دويره، راها زوينة كترتاح حتى النفسية. يعني انا كي كتجي وكتبقاي تشوفي وكتكتشفي وتعرفي ال solde وتعرفي الاثمنه والدوري وتفتلي يا لاله، حتى هي يعني كتبدلي هكا الجو. وخلاص ها نتوما كتشوفوا معايا، كاين بزاف ديال les styles دابا البنات هكا كيبغيو البنيتات الصغار في المدرسة ضروري كيبغيو هكا باش كيقادو هكا حتى هما شعرهم كيمشيو انيقين وهذا. كتلقاو حتى هما ليهم داكشي fun و cute زوين في الالوان وفي les modèles اللي كيحماقوا عليهم البنيتات الصغار. وتا الكبار يا اختي راه حنا باقيين تنديروا هادشي ضروري. حتى حنايا الفلايل البوندوات هادشي كله راه كيستعمل لا كبير ولا صغير. هانتوما كتشوفوا معايا كاين بزاف ديال les modèles، داكشي زوين صراحة، واللوينات يعني مع اللبيسات داكشي كل حاجة وتجي مع اللبسه ديالها، راكم عارفين التنسيقات كيفاش كيكونوا. فانا البنات حاولت انني ناخذ لكم غير لقطات مقتطفات من كل حاجة، فراه ما صورت لكم بزاف ديال الحوايج صراحة، راه يعني بزاف ديال الحوايج في المحل ما صورتهمش لكم. علاش؟ باش ما يجيكمش الفيديو طويل. شوفوا لي الفلايل زوينين اللي فيهم ال glitter واعرين. ما بغيتش نطول عليكم la vidéo، فانا حاولت غير ناخذ لكم لقطات من داكشي اللي هو يعني هو اساسي. فراه كاين البلاصة ديال الدرار، كاين البلاصة ديال الكولونات، كاينين حوايج اخرين صراحة البنات. داكشي علاش بغيتكم تجيو نتوما المحل وتكتشفوه وتشوفوه وتدوروا فيه. كاينين هاد الخويطات هادو ديال العوينة déjà خديت منهم صراحة، كيجيو كيحمقوا كولورات واعرين. حنا كنعرفوا اللي يعني مشهورين في السوق غير داك الاحمر والزرق والكحل، ولكن هو عنده داك الصفر، داك ال orange اللي كيجي مشعشع، داك الاحمر، واحد اللوينات واعرين صراحة، واثمنه جد جد مناسبة. وهانتوما les accessoires حتى هما les boucles ديال الودنين، حتى هما يعني ديال المناسبات، الحضور، يعني ديال الشكل اليومي، حتى هما متوفرين. هانتوما كتشوفوا داكشي اللي كيجي هكا في المناسبات، عيد ميلاد، العراسات، كيكون داكشي عاوتاني شي حاجة اخرى. هانتوما كتشوفوا حتى هما متوفرين. يعني وحتى الا بغيتي تعطي cadeau راه صراحة شي حوايج صراحة فني الا بغيتي تعطيهم cadeau. شوفوا معايا البوندوات شحال غزالين كيجيو كيحمقوا صراحة في الشعر، كيجيو فنين فنين بزاف، كيجيو مستيلين يعني عجبوني صراحة. وكاينين هاد les porte-clés هادو ديال دمومو ناعس حتى هو شحال زوينين. شوفوا معايا شحال cute فيهم كاع les couleurs، حتى هما كيجي داك المومو الا بغيتي ديريه في الساروت ديال الدار ولا داكشي، المهم انت راكي عارفه، ولا هكا في ال sac à dos ديالك ولا في ال sac، ولا بغيتي تعطيه هكا شي cadeau لشي بنيته صغيرة. وهذا كاينين هاد les bonnets ديال الشعر حتى هما كيجيو مستيلين المحجبات، والبزيطمات حتى هما، ها الكبار ها الصغار على حسب le choix ديال كل واحد شنو كيبغي يرتاح كيهز في يديه. حتى هما متوفرين البنات، ها هما في les couleurs كاملين بالاحجام، يعني هز لك la carte، les cartes guichet، الفلوس، كلشي ها هما. وكاينين هادو حتى هما كيجيو رطبين. وها نتوما كتشوفوا معايا انا كندورو نتوما كدوروا معايا، يعني كيعجبني يعني نديكم معايا تشوفوا معايا نتوما، يعني نتساراو كاملين، نتساراو مجموعين. ومازال ان شاء الله جايين فيديوهات، انا غنحاول ال maximum انني نبقى انني partager لكم اكثر فيديوهات. يعني مازال جايين فيديوهات ان شاء الله، مشتريات، جولات، داكشي متنوع ان شاء الله جاي في الطريق. ما عليكم غير تابوناو معايا في la chaîne باش هكذا يوصلكم اي جديد نقدر نحطو. شوفوا معايا الضفيرات هادو شحال كيهمقوا البنيتات الصغار، كيعجبهم هادشي، راه الدراري الصغار تيحماقوا على هادشي، راه ما نكذبش عليكم. شوفوا معايا les casquettes حتى هما زوينين. وخلاص ها نتوما الشفران، شفرة شفرة ولا يعني شفرة كاملة. وهذوك les pinceaux ديال الشعر البنات اللي هما عندهم الصالونات، ها نتوما البنات اللي بغيتو تقداو داكشي ديال الشعر، داكشي ديال الضفران اللي غادي تبقاو تصاوبوا به ال manucure pédicure les clientes، داكشي في المستوى. و les couleurs cute، ال rose، الشيبي، داكشي فن ديال البنات اللي كتحماقوا عليه. كاينين هاد الضفران حتى هما يا حبه حبه، هادو كتجي pack فيها بزاف. déjà راني دايرة لكم واحد الفيديو كيفاش تركبوا الضفار، لا بغيتو دخلوا la chaîne قلبوا عليه، راه مسهلة لكم الطريقة باسهل ما يكون. وخلاص المباراة داكشي كامل اللي تحتاجيه في الضفران، beauty blender، داكشي كله، دوك الحكاكات ديال الرجلين، كلشي البنات. هادوك اللي كتصاوبي بهم الحجبان حتى هما، دوك فلامينغو حتى هما زوينين صراحة، صدقوا واعرين. انا كنت خديتهم غير نجربهم صراحة، هما دابا اللي كنصاوب بهم الحجبان ديالي صراحة خطيرين، كتحكمي فيهم ويعني ما كي يعني كيطراسيو لك la forme كيما بغيتي، خصك تكوني انت كتعرفي كيفاش تقاديهم. شوفوا معايا هاد الضفار شحال خطيرين البنات، كيجيو ناضيين مصاوبين مقادين مصبوغين، غير مبرودين كلشي، غير كتلصقيهم وكتهني راسك وخلاص. كاينين هاد الزيوت حتى هما les sérums حتى هما ديال الحلزون. كاينين هاد بومبو، شكون اللي عقل البنات على هاد بومبو؟ هادي كنا كنعطيوها للجهد فاش كنا صغار، شكون اللي ما كيعرفهاش، شكون اللي ما دارهاش، ودابا كاين اللي دابا باقي تيديرها. وانتم كتشوفوا معايا كاينين les vernis ديال الضفر حتى هما. كاملين بكاع les couleurs، كاينين ديال ال French، كاين كلشي البنات. نتوما كتشوفوا la base كلشي، هادوك ديال la cire حتى هما ديال العاديين البشرة الحساسة وكلشي. والماكياج غني عن التعريف، ضروري les palettes، الروايح، كلشي البنات هانتوما متوفر. les déodorants حتى هما رجال وعيالات، حتى نتوما الرجال راكم حاضرين، ما ناسينكمش. الدراري اللي كيتفرجوا فينا تحية ليهم، يقول لك يعني كت partager داكشي البنات، راه حتى نتوما حاضرين ناظرين معنا، يعني ما ناسينكمش. وصافي هذا ما كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استمتعتوا معايا وخفيف ظريف على قلوبكم. ما تنساوش تخليو لي les likes ديالكم والتشجيع ديالكم و les commentaires، اكيد كنقراهم كاملين كاملين. كنبغيكم بزاف ونتلاقاو في الفيديو الجاي.